بحتفلوا أنا والحاجة على طول والله العظيم. ليه؟ يوم حلو اتعرفنا فيه على بعض وشوفنا فيه أولادنا كبار ومتجوزين وبنروح لهم وبنشوفهم، مفيش أحسن من كده. يا ريت كل أيامنا تبقى عيد حب. بحب هذا اليوم ده لوالدي ووالدتي طبعاً، لهم تاج في راسنا طبعاً، وبنقول لكل أمهات وأبهات مصر كل سنة وحضراتكم طيبين وبخير، ويا رب يقعد علينا الأيام بخير وصحة وسلامة. يعني أنا بهديه الصراحة لوالدتي، يا رب والله يا ربنا يخليها والله، كان بتشيل عني في النتيجة وكده. أكتر حد بحبه في حياتي أولادي وأخواتي، وربنا يخليهم لي. وعيد الحب ده حاجة جميلة قوي، إن إحنا كلنا نتكلم عن الحب عشان نقدر نعدي المحنة اللي إحنا فيها ونعدي وتبقى حاجة كويسة. أتمنى لكم كل خير، وأتمنى كل الناس تحب يوم الحب. بعد عيد الحب مثلا لوالدتي، أنا ما عنديش شغلة منها ولا بحب حد أكتر منها، وطبعا أصحابي وإخواتي وأختي مثلا وأقرب الناس ليا. يعني أهدي لها كل الحب طبعا، وهي كل حاجة في حياتي أصلا. I love you.